هلا حبايبي، بهالفيديو راح تشوفون خضوع شلة RBK، شلة جديدة ما معروفة وفروخ، فجايين ويدخلون للساحة. الساحة ترى مو الهم، لأسيادهم بس، للأسياد بس الساحة. يلا تابعوا وياي. هذا ال group دخلناه، راح اسمعكم بصمة بصمة. شوف اول واحد دخل، شوف فروخ، هاي من اول انذار فروخ. ترى هاي الفروخ كلمة يعني قديمة حيل، قديمة حيل، يعني تغيرت، جت هواي غيرها. رد شيطان. تعال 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 فلوجي، تعال تعال تنا تنا. اول بصمة هاي. فتابعوا هذا الفيديو كله، تابعوا همكم فد بصمة لهذول الفروخ. انتو ما احكم اني، انتو شوفوا بعيونكم. نسيت لو اذكرك، يقول لنا الضوري تضرط من الكس. شو نسوي هنا؟ شنو هذا يا خالي؟ فيلم ضباب الفلوجي، حدث جديد على الساحة لو شنو؟ اكيد هو حدث، اكيد هو حدث. يعني مصور كم والله مصور كم كلمة وصور، ها يعني ما مصورة فيديو. ويقول خضوع شلة الرئاسة، group الرئاسة ما يخضع لأي واحد، لأي واحد، دو يبقى طفل هم يهينهم. يلا نكمل وياكم. إذا لقيتها جنقل وصعد وياي ملك الساحة وياك، نظوري زعيم وقائد الرئاسة. شوفوا انت يعني هسه كش راح تشوف هم فرخ ايش قد تحجون. فرخ ايش قد تحجون شنو؟ قل لي فرخ وش قد تحجون شنو؟ يعني انت مو الشلة مال RBK ما اعرف ايش، يعني حتى الشلة ما معروفة وحدث هسه اجتي. يعني انتو مو هاينين وخضعتوا الرئاسة، شلون بصمة ما تصعدون؟ ويقول ايش قد تحجون؟ هاي ترى مو كلمة. كمل. نور الفرخ ضباب الفلوجي، انا على ابوك يا ابو الفلوجي. اخضع اخيتك، اختك قحبة. هاي شنو هنا؟ هناك تقمز، هناك يقمز، وهنا يعني مطي، مطي هنا صخل، الصخل احسن من النعجة بين قوسين. كباب مو اختك سوينا كباب من كباب من هاي بتضغط بالكس. بعدك يعني ليش ما خضعت بعدك؟ ابن مولفيا المفروض انا اول بصمة اخضعت بيها، بس هسه انت عنيها تسمك تشاليها بالجواد. راح اسمعكم جزء قليل بس لان group الرئاسة بعد معروف معروف. شوف هنا دي، هنا دي فرخ ما اعرف كم مرة، يعني شوف كلها دي، كلها دي. قال لك شنقل هاي شو مقبلات جاي اسوي لك. قوم ابن الدبل عيار، ابن مستنقع تشبه ليه تخليني اهينك؟ بعدها بعد بداياتها، بعد ما شايف النهايات مال. هذا الترحيب بس يعني بدايته يقول له، يعني جاي يحمسهم، يريد يشوفهم بيهم خير، ولا هو كلها اللي تندق بالرئاسة حتى لو زلم يصيرون نسوان. من قدرة الله. تشنقل لا لو لا راح نجي اختك، اذا ما تشنقل الك مهلة منا 5 دقائق، اذا ما تشنقلت خضعت من على ابوك ابو جابك ابن الجواد. المرة الثالثة هذا الضباب الفلوجة. مو ليش هذا احنا مو نحكي من هيك، مو دور هيك يعني. مو بنخضع شيء، مو نشناك نشناك على عين راسه قاعد هناك، تعرف تلزق ليش من الحيوان خضعت اس اش ابلع. يعني جيش وخان الرئاسة لازق بكلمتين. الله أكبر. تنح ابن القحبة. شوف يعني شوفوا. RBK و RB النخبة، واحد واحد نفر نفر، أنا أشوف كلكم كلها قلع، كلها تصفط ويازته وكلها تنحت. أكو واحد من النخبة سحب رسائله وسحب كل شيء، فهم يقول أني وأني، يعني جيش سنهانو. ضاف الفلوجة، ضاف هذولي، ضاف هذا واحد تقريبا. فخلنا نشوفه ضباب يعني بدا يضيف وماكو هاك. شوفوا بعيونكم هسه تشوفون، وجوهم راح تشوفون البصمات اللي انا دزيتها. اريد واحد يصعد، والله حتى رقم انطيته ورقم كلكم تعرفونه، انطيته رقم وقلت له تعالي ووصفت له بيتنا، بس ماكو. نشوف. باول لو تضيف الله وياكم ماكو اتنحوني اليوم. يا بعد كلهم. يا بعد شيبات قلبي. كفو منك يا بعد قلبي. اول صورة. الله. اول صورة. احبك لك، احبك اموت عليك. شوف يعني اول صورة، شوف هذا شلون يتلزق. بس راح تشوفون هنا وراح تشوفون حتى صورته، وجاي هين group الرئاسة. يندقون بينا. تعال اصعد، قال له تعال اصعد. شوف هذا لزق بهاي الصورة. اصعد. كفيلك وعلى وكيلك. اسمع شوف شلون ضربت الاي، اذا ما اتنحهم وهيك خواتهم. اصعد تعال اصعد، خلي اسوي شنو هو التيشي جيفارا. يعني الجيش ما يصعد بصمة؟ لك طلعوا والله لو انا منكم احذف الكلي، واذا ما يعرفون يحذفون كلهم اكو شرع على اليوتيوب منزلهم. احسك يشبه كسك نهائي. شوف يا ابو العيال، اسمع قاعد اذن. شوف سمعت؟ شوف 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 وين ابوك يا حتى جرك راسك يا فرح يا مستنقع. سمع جايين هسه رجعين نكشات وتوعد وينكم وين الشيخ خالتك يا مفروخ. واحدكم هذا حسين طبعا الخاص مال روحه يحفظ يكتب يدز البصمة. هذا عود RBK ما اعرف شو اسمه. طيب حدا شنو هالزبل اللي هنا؟ هذا وياهم اصعد بصمة. هذا RPG. شوف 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 ابوي، انا لا اعرف ما ادري شنو هذا الجيش ولا ويا اي جيش، okay؟ ما عندي جيش ابد. يلا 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 جيبوا لي الفلوخ. تعال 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 تنح تنح. غبار غبار. الله وكيلكم اول ما دخلوا في هذا المقطع سحل الرئاسة، هم راح ارجع عليه واشوفكم اياه. وهذا السحل، هذا السحل خراب حظي. المهم دخل، شوفوا تابعوا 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 دخوله، بس راح يطلع. يلا دي مبعوثين دي. شوف شوف لك زعلت خواتكم ملاويج وانا خضعتكم واحد واحد. ايه فروخ فروخ ذلوا مثل القحبة، ساعة هناك وساعة هنا، ساعة هناك وساعة خواتك قحبة مثل. راح يعني انتو هم راح اشوفكم اللحظات اللي هنا راح انزل جوا، يعني انتو شوفوا كلها الملك الساحة اكيد. wow شوف هذا، شوف يلا حنتوش. هذا group بكر مو يشوف يقول له ايه مال بكر علوش. شوف يعني يحكوها ما يجي، يحكوها صديقه ما يجي. هاي شنو، هاي شنو، كلها انقلبت. ايمن توفيق. شوف هاي يلا يلا دزيتكم group، تعالوا هناك. Leave the group، هذا اسمه غبار الفلوجة. Leave the group، يعني خرج من ال group. حلو تابعوا. اصعد اصعد بصمة. اجى ليوث ابن امي فديته. اصعد معدك ما ادري وش يلا اصعد بصمة، يا مدرسة تكتب يلا ابنك عابر يشرب اليوم اصعدك بالمصعد، اصعد اليوم ونشمك بالمصعد، اصعدني حياة ابن الراسي انا شمك ما قطع راسي انا دخلك لا اصعد دخلك. يلا خواطر رواطر ما بقى اشتراني ترى الجوع سلمي شادد يلا فروخ اربكين اشتراككم علي يلا هي واحد بيكم اصعد يا يلا دق. ها اجا هذا، اجا الفرخ حسين اللي يحفظ البصمات عنده، وهم ماكو ما يدز ولا بصمة. فروخ دوده اعراب. شنو هاي؟ okay راقب بعصاك. شوفوا يعني الهانه مالته اول ابن القهوة. يلا دي تابع. خرب هيك فروخ. هاي هذا هسه اجى، هاي المرة الثانية قال فرخ فروخ. هذا خضوعكم وينه؟ وين خضوعكم؟ بعدين راح اشوف الخضوع عند الخضوع عند احنا خاضعين. خراب حظ اللي يخضع يصور صور شنو؟ الصور شنو؟ غير فيديو وواحد يعني يسمع البصمة. انا هاي يعني هي كلها ان هذا كلهم من راسي، فما اقدر اقول لكم هاك هاك. شوفوا هاي مال بكر هم يتوسل بصديقه. اريد واحد يقول انا ضد الرئاسة، انتم مفروخ لان انتم اضاعف. اضاعف شنو؟ لك حتى ما يعرف يكتب. انتم مفروخ المرة الثالثة وما يكتب. شوف انتبهوا، فروخ مو فروخ. خرب حظي وجايين يهينون للرئاسة. اويلي. شوفوا رد ليوثي. حياتي هسه انت صاير زلمة وخوي رجال، اصعد وياي بصمة شنقل، يلا شنقل لا ظل تقمز، يلا دق بس يا بس ابن القيع بس يا بس 12 مطب، اصعد بصمة يلا اصعد. المرة الثالثة سحر راسه خطيها استوهم. راح اشوفكم القناة مالتهم مش قد. طبعا يعني المرة الرابعة، الخامسة، السادسة. شنو هاي؟ هاي شنو؟ ما يحتاج يقول ما يحتاج. راح اشوفكم عود السحل مال الرئاسة من عندهم وانتم حكموا. خضعت اصعد، قال له خضعت اصعد، ما قال له اي شيء، قال له خضعت اصعد. بيها شيء خضعت، انت خضعت. وحتى اذا هو ما خاضع يصعد، يقول انا ما خاضع، يصعد بصمة يسمعنا صوته. شوف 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 نسوان ودعتك، ما حد يشد، ما حد يشد. شوف استغفر الله استغفر الله. يعني هاي شو انتو قبالكم بعد تشوفون. شوف ابو صعد جبان خاضع راضع على عير عمك ليش متواضع، ثلاث بصمات ما رديت منين ولا واحد. اصعد يلا نعيد من جديد، يلا تنقل تنقل تنقل، اصعد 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 من شغلك بالمرض، يلا لك صار شادد اليوم حط طزك ما طمرات، يلا دق. فضحتوا على ايد اربي. اريد بيكم زلمة اصعد وياي، يلا وينكم؟ اقوى شادد بيكم ولا شادد. هسه احنا خضعنا، وانا اقول لك خضعنا، وين الخضوع مالتنا؟ هسه شوفكم هذا هم خضوع اسمه. شوف انت يلا طبعا شباب على فكرة راح اشهرهم يعني باليوتيوب. لهم فروخ يعني صدق فروخ. والله المرة الخامسة قال فروخي زعاطيط زعاطيط. شلون سحلتنا ذا زعاطيط؟ يلا ردها هسه كلها موجودة ردها. يعني ما حاجة اي شيء، ما حاجة تشوفون اي شيء. مو شردت من ايدي ابو التوجيه، شردت من كس اختك فرخي المرة السادسة. تعال صعد، قال له اصعد بصمة، ماكو. ولكم شنو ولكم؟ نعرفك ولكم. شوف اصعد مو بعصتكم بجروبكم وتعال اصعد. يلا هسه احنا صاعدين كلها صعدت، وينكم انتو؟ شوف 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 يعني ليث ما يحتاج ما يحتاج. ارجع واعيد ارجع واعيد، اخ الله وعباد الله. اربيكي صاروا زلم صاروا شواني ولد القواعد، يلا بكم اقوى شادد بالاربيكي، خلي الشادد واللي يخضع يدري حسابه بعد ما يطب للتلي. يلا دق زبوعي للاربيكي، بصمة بصمة اربع بصمات تخسر، يلا يا زلمة بكم يصعد. قال له عود انت خضعتنا، قال له انجك مو بس هاي، هم المرة السادسة السابعة نشر الفيديو هذا. خرب حظي. قالوا له هسه انتم تشوفون وياكم هم صعدوا بصمة؟ في مسألة ترى خضوع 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 دي. ذولا فروخ شنو ذولا فروخ؟ لك شنو هاي ذولا فروخ شنو؟ انت مو عندك جيش، وين جيشك؟ مو كلها دخلتوها، وينهم؟ خرب حظي. رد عادي. راح يعني نستعجل شوي لان هم الفيديو راح يصير طويل حيل. حكم انتو شوفوا. يقول انت فرخ، هاي المرة ما اعرف. قلت له باوع شوف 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 شوف، خلونا نضحك على الفروخ عليهم هم. هاي انا كتبتها. دخل كل الفروخ. شوف ايش قال. مو نجناكم بعد شكو. شنو مو نجناكم؟ شنو بعد شكو؟ لك هذا مو حكي. شوف ما يعرف البرخة يعني اضحك عليهم اكيد. انت فرخي. شوف شوف يلا دي فروخ. لك شنو انت جاي تطفر، انت جاي تطفر. شوف اقول دروح طلعها في طيزك. يقول خضعني. هاي انت وربعك فراغ خضعك بيدي. منو هذولا؟ عير. شنو عير؟ يابا انت طفل، انت طفل، لا تدخل، لا تدخل بالامام علي، لا تدخل هنا، لا تدخل، عوف التلي. باعوا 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 باعوا. خواتي التنيج هذا سموه خضوع، هذا كاتب لي رئاسة على جاره وقاعد يضرب وياه بالنار، هذا سميه خضوع. يلا بسيط، انا مباشر اكتب RBK، بدي اكتب RBK بالتواليت ودي ازرب عليه. يلا ودي اشوف لي زلمه بيكم يحشون، بدي اصور واكتب خضوع. خواتي التنيج ودي الكعاب، ودي الكعاب، الخضوع بالبصمات، الخضوع بشي طوت، فلش قناه فلش. وين بصماتهم؟ وين قنواتهم؟ وعلى فكرة انا احكي شلة مالتي معروفة على اليوتيوب، ولو تفقدت راحت من زمان، من 2014 خربت. شلة سكايب هاكر كانت معروفة بشكل مو طبيعي، واصلا مو عاد اللي انا جيت هنا، يعني هم جماعتي هنا كلهم اخواني. شوف ابن القيع ابوي، انا جا قام يسوي لي جيش، قوم ابوي قوم. خواتي التنيج لك لا تصير فاندام وانت شخ قفل، قفل لا تنام. قفل شنو؟ قفل الكلايش يا معود، شنو هذا bot؟ اريد اختك فرخي، لك كله فرخ. اصعد انت اختك، يلا هسه انت اصعد، اصعد، مو تصعد انت، اصعد. شوف انت اصعد في فرخي، مو نجد خواتكم. خواتي التنيج هذا سموه خضوع، هذا كاتب لي وجايين جيش ويسحلون الرئاسة. فروخ هاي ما اعرف شو، كلها فروخ، كلها فروخ. بختك شوف، يعني انتو قبالكم هذا وحكمه. انتو شوفوا شوفوا شوفوا، هم صعدوا بصمة، شوفوا بقى وجايين. خرب حظي، خرب حظي. يلا هذا فيديو قصير، هسه شو نسوي؟ هذا شوفوا انتو قبالكم هاي البصمات الأخيرة. هذا شوف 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 هذا، شوف هاي اني دزيتها، شوف هذا يا بصمة. تذكر رقمي، تذكر عنواني. ودا زلمة قلت لك ارفع بصمة، ودا مو زلمة ابد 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 ارفع بصمة. بس شوفوا هاي ايمو ما انزل مستواك فرح. شنو ما انزل مستواي؟ هاي شنو؟ مياو مياو قال بنفسك قال. وين بنفسك؟ لكن انت والله عبارة عن طفل. شوف قد عمرك ولازم تقول كلمتين دي وفرخي وفرح. غلطان اني؟ الجيش كله ترى لازم بهاي الكلمتين. فروخ. لك تعلم مني ومن اختك صقع عرضك، تعلم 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 تعلم. والراسه كلهم شعر قلم. ساحلين الراسه مو؟ وينكم؟ لك وينكم؟ هسه اريد واحد زلمه بيكم، اريد زلمه بيكم يرفع بصمه، بس والله كلكم نسوان، والله كلكم نسوان. قلت لك جماعتك نسوان من قالوا بايدهم كتبوا، استغفر الله، بايدهم كتبوا. تعرف شنو بايدهم كتبوا؟ با وهسه عبارة عن شخص يضحك عليك انت وخلص. شوف اكيد عرضك صدق. راح اشوفكم صورة وانت زلمة وتقول انا قائد ال RBS، ما اعرف شنو هذا ال group. نسوان قالت لنا هذول الفروخ انت مرة، ولك انا مرة، قل له انا مرة ما يحتاج اكمل. خرب حظي، يقول لي لا والله انتم نسوان، وحتى رقم نشرته بالمجموعه، وانا رقم انطيته لهم، انا رقم انطيته لهم والعنوان مالتهم كله، عنوان مالتي كله. شوف هسه الفيديو هذا الخضوع مال الرئاسه. نياكين اخته يخضعون له. والله نكته طبعا. سحل الراس. بابا راح اكبر الشاشة على مود الكل يشوف. با طبعا شوف شوف العراق.com. هذا رئيس الشركة. شوف يعني هاي شنو؟ هاي شنو؟ اريد بصمة، اريد بصمة واحدة اسمعها. سريع المقطع لان طول. الولد شي مفروم حابس. برأيكم هذا خضوع؟ هذا اسمه خضوع وسحل؟ هاي تبع تشوفوا قبالكم يعني كتبوا سحل الراس على يد RBJ. ها شنو ها؟ شنو ها؟ حاكين نكتة وكان يطلعون فروخ. يقول لك لازقين كلمة فروخ، خراب حظي. يلا هذا bye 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 bye. يلا حبيبي bye. لا حد يندق بقلوب الراسه.